احنا لها وهي لنا. شبيه؟ عزيز الفلاح، عزيزة الفلوحة، ازرع ارضه يطلع بنك. هاي كيف؟ الدكتور ايش قال على امنا؟ قال لا توكلوها حلويات لا تزوجوها. يما الحلويات طايرة، زوجوني احسن. الو، اما موافقة تجيب الخباطه. المكان امن، دش. دش لو ستلايت. بس مشيت المنطقة؟ لا سويتها سبايكي. انت وين؟ دير شو اسمه القص علي؟ لفه بلف، لفه بلف، لفه بلف، لفه بلف. عمو طي لفه. جيبوا لي اوراق وتعال. هلا ماما. هلا. منها. يا يما شبيه؟ لا ما شربت دواء. طلقني. ما طلقك. طلقني. ما طلقك. جيب لي رصيد. ما اجيب لك. جيب لي رصيد. ما اجيب لك. عزيزي جيب رصيد حتى لا تطلق. يمه ما عاشري بتشيك واني ابنك. الام مدرسة اذا احدثتها. طلاب طلعوا، تعال ليش؟ يا خلا دق الجرس. اخ. ايش بيك؟ بطني توجعني. افتح حلقك. هذاك مصران عور. اشربكم ماي. شكو؟ سوسو. هسه اكتلك. بب. مات؟ لا طار يمكن. موعدكم يوم يمكن ما بيها بنزين. تايجر صيني يابا. اي صار بيه وقف. اي. اوه هاي كلها مفاتح البنزين، افتح البنزين. هذا البنزين. اي روح. بعد اجي بعد. يقول لي زقت. الجمشيط ابو جواد. خلص البنزين. اسمع، مثل ما قال ابوك، انت شرطي يعني حكومة. صح. وانت والحكومة كفيلين تحلونها خاله. هاوله. دفعه ما تشتغل. يعني الذبونه براس الحكومة. إيه. شو نصير احنا الحكومة؟ طقت المجاري براس الحكومة، رادت تنقط براس الحكومة. شو نقول للغيم؟ وخر طقعت، لا تنقط، احنا الحكومة ولا ننقط. زيت ولا شنو هاي؟ بحبك اموت عليك، اصلا يوم اللي ما اشوفك فيه احس نفسي مثل الزوريه هيك. حبيبي شنو زوريا؟ ها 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 ها. ما يعرفين زوريه؟ لا. زوريه سمكة، شبيك سمكة؟ حبيبي يعني سمكة. شو اسمها؟ سمكة. 4 مرات تقولين سمكة صير الطول فاز السنفور. كاتي تبلغ من العمر 16 ساعة. هلو. يا الله. لا أقول هلو. هلا هلا عيني، هلا هلا لك الهلا. بس أقول لك خيه، يعني هو هذا الهلا يعني مو كلش هلا. لا لا خوش هلا. ويما هنا يما حبيبه هنا يما، يما هنا يما حبيبه هنا يما، على من هلا دموعي يا كاتي يا يما، على من هلا دموعي يا كاتي يا يما. شو شو هلا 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 وانا شو شو. وين العدو؟ اليوم اصمت ابوه العدو. يلا. وين العدو؟ العدو وين؟ تكا. شنو؟ اسهل عدو. تكا. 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 شنو؟ اخلي ملح على التكا. حبيبتي روحي لبسي لي سيت الفستقي. سيت الفستقي يلا. اي انا ما راح اقول مرتي. بالله قولي لي شلون؟ لبسي لي الفيس الفسبخي. ايه انا مرتب شغلتي. يلا الفيس الفسبخي لبسيه. شنو هو؟ الفيس الفسبخي. السيت الفستقي. الفيس الفسبخي. يعني اذا ما تعرف تحكي شكو من زوجك لازم بس يرد اعرف. لا يا مو بالحكي. ها؟ بالحبوب. شكو؟ احكي ايش بيك؟ كلهم قاعدين. تمشي وانا شو وصيتك على شغله وصيتي؟ امشي يلا. امشي لا تعال لا لا امشي يلا منه. يلا. بس. بس يعيط. هاي مش مالك. الله، هذا يسمونه البلبل المحروق. اسمر حنطاوي ونقراش بخديده وليلة وليلة يا سماره، وليلة وليلة يا سماره، وشعره طويل يا سماره مثل الحرير يا سماره، وليلة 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 وليلة. خايف تسكت لا فوق سعيرك. قم. اتفاجئ يا مهند التركي. قوم لك، قوم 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 قوم. اويلي خاله اويلي، قولي لي ايش راح اسوي؟ شلون ده طلع شوي لقدام. قولي لي ايش راح اسوي؟ اقول لك ايش اقول لك خاله؟ والله كتلتيني كتل. طب الله ايش اقول لك؟ يعني مثلا اذا اقول لك يعني حقول لك يعني انت حتقولي لي يعني بداده بالله. اي شنو لعد؟ شنو؟ خايبة ايش اقول لك يا من دهر طرك؟ ولك ابوك مات وانت لا تعرفينه ولا يعرفك ولا متعلقه بيه ولا شايفته، بعد شكو هيك تدقين بروحك؟ خاله مو اني خايفة من مشاكل تطلع لنا من ورا هذا الورث مشاكل. لا ماكو مشاكل، كل شي ماكو. شو ابوك خايبة مقطوع من شجرة وحيدانه. عود اذا اشتموا خبر وعنده قرايب واجوا ذاك الوقت اكو قانون اللي يفصل بيناتكم. بس انا شو علي بالورث؟ اي شنو؟ انا المهم عندي خطيبي يونس. يما فدوى العينة، فدوى الطولة، فدوى الروحه. يلا ولك رجلي خضرة. شكو؟ شكو؟ شنو؟ نرجع لسالفتنا. ولك لا تحكين قدامي هيك. انا مرة وحيدانيه. تبي تسوين بيا جلطة؟ خاله نرجع لموضوعنا. رجعنا. هذا خطيبك يونس مو محامي مال العقارات؟ هو يمشي لك بالسالفة ويخلص لك الورد وهاي. شكو؟ بس يا يونس خطيب هنا. وجعت امي شهرتينا منا الشباب قعدي. دور صدق هذا يوميا صاعدين لي جاي دهر طرك. وينه؟ واقف بالباب هسه. طب بس احنا مستعجلين. على شنو؟ فرحان وين؟ ليش؟ اريده. شو تريد؟ وش وش قالوا لك عند سوق الغزل خاوي؟ شخفت هالشوفه وولد. اي والله. اجا العلم. يا اجا اللي يخبط. يا يلعب الروح كأنه طنطل. من هو؟ خطيبك. فدوى العينة. يا فدوى الطولة. يا حبيبي. يا بعد طوري. حياتي. يا بعد قلب. شو اليوم ما لابسه جواريب؟ لا لابسه هاي. اي لابسه كاسبر كاسبر. ما يبينن. يعني لابسه جواريب؟ إيه. احترق روح ابوك على هالجوراب. شاي جواريب؟ ايه. مو ابوك ميت؟ حزينة. حزينة؟ ايه. حزينة. ما يخالف حبي، انت حزينة فرحانة تخبلين. حياتي انا احبك. انا ما احبك. حياتي انا اموت عليك. انا ما اموت عليك. حياتي انت حزينة فرحانة تخبلين. شنو هالاسوأ؟ عافية غازلها، اريد اتعلم، انا مخطوبة جديد. يا ايش بيك؟ ما اشوف بس اسمع. بس اسمع مني يلي مجنني. هاي مخطوبة يعني. لا تلحقني مخطوبة. حجية وزعت امه حجية، شنو هذا كاروكك ام ذاك؟ حجية مو انت مخطوبة هي. هاي انا هم مخطوبة. مخطوبة؟ مخطوبة. اقول لك يونس قولي. شغلة الورق خو ما تطول. لا احنا عندنا الاجراءات بالعراق حقيقة يعني سنتين. وجعت امي لا يطق عند السنتر، وين اولي بيك؟ وين؟ خالة. ها خالة. بصا. تنومة. قولي لي ذيك الخرابة. ايه؟ من ضمن الورث؟ ايه خالة، انا اقول لك ذيك الخرابة. ايه تعيب على البصرة على اساس هي من اليرموك. لا عم انا من العمارة. ايه والنعم. بس انت منين من البصرة؟ انا من مناوي باشا. الجزء الاول لو الجزء الثاني؟ اقول لك خالة. أي. هاي الخرابة من ضمن الورث وداعتك، هي ابا عن جد باسم اهل ايش بيك وجعت امي نشأتي؟ ابا عن جد باسم اهل المرحوم. هو ايش بيك؟ اجيب لك cold and flu. هي ما دام هو وحيداني يعني هو الوريث. ايش بيك؟ التمن احترق يا بدي الله، هو تمن حصة. ايه فاذا الخرابه من ضمن الورث يعني. خاله. ايه ادري اني حسون، اني حسون. حسون شنو بعد؟ يعني شلغمت، يعني حسو. اشيل النون اصير حسو. هيك تطفى الكهرباء. لا اقف اقف اقف، ذكرتني بالكهرباء. كان مو طلع عاجل عاجل بالتلفزيون. ايه؟ يقول لك الكهرباء سنة 2050 راح تصير full option. كامل مواصفات، ام التنتة. ويقول لك الامبيرات هيك يطيحن علينا. فاحنا شو نصير؟ نصير رعاش. ننتل، كلنا منتولين هيك، الشعب المنتول. يا انت هاي قلتي؟ بس شو الفايدة سنة 2050؟ شو الفايدة؟ هاي ايش طالع اليوم انت؟ كاكاوي؟ لا لابسه زلاطه اليوم. لا ولك مو زلاطه، شارع المطار. هسه شارع المطار هيك بعد شهر لا يبس، يصير مثل هذا يقومون ما يزقون بيه، على مود القمه. هسه يشيلوننا. حجية وجعت امي. قولي لي لما 2050 انا وخطيبتي نلحق عليها حب. لا لا انا ما لحق اصلا، انا من قاعي اقوم ارعش. شلون ترعشين؟ من قاعي اصير هيك. هاي يا هي تصيرين. انا يا هي انتي. انا اي منو انتي؟ نعم الربيعي. حياتي. اجا زوجة. الحلق لا يطب بيه ذبان. اكلها. ام السحوره.